نعم، شلون بدي فوت لجوا وام جوزيف جوا؟ ولي والله ما تصرخ صوت لحتى تلم علي أمة الله. بسم الله. يلا يلا، أنا أبو حاتم. داود. حاتم، الله يستر عرضك، لا تاخذني، والله فكرت عاد غريب داير ظهره. ولا يهمك ولا يهمك ابو قعود، الله محييك. بالعكس بسطني كثير انك شهم وقبضاي، ما بيهون عليك يفوت غريب على الحارة الا تعرف من هو. على سلامتك عمي ابو حاتم. الله يسلمك. شو بدي اقول لك ابو قعود؟ في داعي تحكي ولا كلمة، فهمت عليك، لا شفت شيء ولا بعرف شيء، انت ما عليك غير تفوت ان شاء الله على السلامة. الله معك، تيسر تيسر. وينكن يا بنات؟ يا يابي؟ ام حاتم؟ انت شو؟ يا يا شلونكم؟ شو وين عمكم؟ امي. ايه امك؟ وين امك؟ يا باطل يا باطل، كل هالشي عم يصير بالبيت بغيابي وانا مالي خبر. يابي والله امي ما كانت بدها تروح على المستشفى من غير ما تاخذ شورك، والله ما كانت موافقة، نحن خليناها تروح غصبا عنا، مشان الله لا تزعل على ايدك. انت شو عم تحكي لك يا ابي؟ انا ازعل من امك لانها راحت على المستشفى؟ ليش انا بريدها تتاذى لا سمح الله؟ لك هي رفيقة عمري، هي تاج راسي ست البيت. الله يديمكم فوق روسنا يا ابي، والله انا قلت لها انك ما رح تزعل اذا راحت داوت حالها بالمستشفى. وصهرك حمزة راح معها على المستشفى؟ لكن يا ابي راح معها هو حميدي كمان. إيه منيح منيح، معناته لقوم روح شوفها. لا يا ابي لا يا ابي مشان الله لا، ما بكفي مخاطر بحالك وجاي تطمن علينا، كمان بدك تخاطر بحالك وتروح على المستشفى. يا ابي ما بيصير اتركها بالمستشفى وما اروح اطمن عليها، ما بيصير. لا يا ابي مشان الله انا خايفة عليك. بعرف يا ابي بعرف، بس خلص اطمني، باذن الله ما بيصير شيء، بروح بشوفها بشي. لكن انا قايمة اجيب لك ملاية تلبسها وتروح على المستشفى. ملاية؟ انا البس ملاية لك يا ابي؟ مشان الله يا ابي ببوس رجلك يا ابي، ببوس رجلك وافق، بكفينا اللي فينا، ما بدنا نكون بشي ونصير بشي. دخيلك يا ابي خليني اجيب لك الملاية. يا بنتي يا بنتي يا نانسا، تعي لقلك. الله يرضى عليكي، بدي اسالك، اليوم جابوا لكم وحده اسمها نظيره وبيقولوا لها ام حاتم، وين حطيتوها؟ ومين انتو؟ انا نحن نسوان الحارة جايين نشق عليها. من هون، هي الاوضة. هي الله يكتر خيرك. الله يسلمك. السلام عليكم. أهلين خالة أم زكي، أهلين وسهلين. شلون أمك؟ إن شاء الله تحسنت؟ الحمد لله أحسن، يعني الحمى خفت عنا شوي. يا رب دخيلك. يابي، لا يابي، ما مصدق عيوني يابي، ما مصدق عيوني يابي. حميدة، لك حميدة، لك حميدة، دعي شوي. يا ماما بدي أشوف أمي. لك دعي. يا ماما جابي. عن جد عن جد انت جنبي. لا انا عم شوف من انا قدامي بشحمي وبلحمي وبقلبي وبروحي. يبعث لي حمى يا ابن عمي، ان شاء الله بيبعث لي 60 حمى على العملة اللي عملتها. بعيد الشر عنك، ليش عم تدعي على حالك؟ على العملة اللي عملتها بغيابك وطلعت برات البيت. لا يا معدي، لا لا يا ضوء عيني، لا انت ما بتعملي الغلط. ما بكفي طلعت برات البيت، لا وانكشفت كمان على رجال غريب. لا يا معدي، انت اجيتي لهون على الخستخانة مشان تتداوي وتتعافي، وإذا قلت لك لا لا تجي بكون عم بكفر بنعمة الله. ربنا عز وجل خلق الداء وخلق الدواء، وأنا عندي معافاتك بالدنيا كلها. يعني مالك زعلان مني؟ انت ما بينزعل منك يا معاتي، لأنك طول عمرك سربست ومرباية وما بتساوي إلا الأصول. يبعت لي حمى عليك، خاطرت بحياتك، بس لحتى تقلي ما لا يا معاتي لا، انت مفكرة حالك قليلة عندي. لك أنا ما عندي شيء بالدنيا كلياتها أغلى منك أنت وأولادك. يا ما تريد. ربي خليني ولا يحرمني. فرد؟ بدك فرد؟ ايه بدي فرد، لاني ما بقدر امشي بلا سلاح، وبدي اياك تامن لي اياه هلا هلا. يا ام جوزيف الله يرضى عليكي، نحن ما صدقنا امتى تعافيتي ورجعتي بالسلامه. بدك سلاح؟ منشان شو فهميني؟ مشان ترجعي تعملي مشاكل وتقوصي على العسكر الفرنساوي؟ لا يا مختار، بدي دافع فيه عن حالي، ويلي فيه براسه نخوه وناموس بضل حامل سلاحه على جنبه طالما في غريب قاعد بارضه واخذ له بيته. طيب طيب، رح احاول امن لك سلاح بهالكم يوم. هلا بدي السلاح، واذا ما فيك تامن لي اياه قلي، خليني اروح اطلبه من حدا تاني. لا لا تروحي لعند حدا غيري، انا رح امن لك اياه. هلا بتروحي بتعدي عند اختك ام صياح لبين ما امنه واجي. ايه شرفي شرفي. عمي ابو حاتم، شو صاير؟ ليش الدكاكين مسكرة؟ وين الزلم؟ عمي ابو حاتم يستعرض، شو جابك انت؟ خطر عليك. لك شو في؟ سمعت طوشة وطوشة وعياط في؟ مزبوط، اول ما سمعنا عمي ابو حاتم في صوت يستر على عرضه. شو يعني؟ خلينا نتخبى، يستر على عرضه. لك شو في يا قاعود؟ عمي ابو حاتم دخيلة. أبا ليش هيك مسكر الحارة؟ معناتها صاير شيء مهم كثير، الله يستر. يلا بدك تسمح لي يا ابو شوكت. لك ابو الطيب على شغلي. السلام عليكم. وعليكم. شو عم يعمل عنا بالحارة هون؟ لحظة، لك مصيبة، لك وينكم يا اهل الحارة؟ عمي ابو حاتم. خير ابو شوكت، شو في؟ مصيبة مصيبة وقعت فوق روسنا. لك شو صاير؟ لك تعال اقرا هون. هالشي عم يصير بالحارة وانا واخوك معتز ما عنا خبر، شلون؟ أرض الوقف راحت عمي أبو حاتم، وهي البلدية عم تهدد إنه تقص 3/4 الحارة، قال مشان شو؟ بدهم يوسعوا الطرقات ويعملوا مقر للحكومة، ليش هيك عم يصير؟ واضحة أبو شوكات، واضحة. في شيء عم ينطبخ للحارة. حتى البلدية بدها تشتغل فينا؟ ليش لا؟ ليش المهندسين اللي بالبلدية منين؟ فرنساوية، معناتها مكشوفة القصة، ما بدها اثنين يحكوا فيها. بلشت بباب الحارة، قاموا أخذوه، وأرض الوقف سووا قشلة، وهلا بدهم يشاركوا الحارة لشقفة شقفة ويشمططونا نحن وأولادنا بالحارات. الظاهر إنه القصة ما رح تمرق على خير يا عمي أبو حاتم. السلاح اللي بعتناه لإخواننا بفلسطين ودعمنا للثوار بالغوطة بدهم يدفعونا ثمنه. ان شاء الله مفكر شغلة الإعدام اللي قاموه عن رقابنا مرقت هيك، والضابط اللي أسرنا لهم إياه رح ينسونا إياها؟ لا، الود ودن إنه ينكسوا راسنا. إيه ما خسأ إيه من كان يكون يذلنا وينكسنا روسنا بالأرض. إيه نحن روسنا دايما مرفوعة وبدها تضل مرفوعة طول ما في دم بعروقنا. اجا معروف ابو الولد. ما لازم يشوفني. ما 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 مامون بيه، وين مقعود؟ وين رجال الحارة وعضواتها؟ صارت مظاهرة كثير كبيرة بالحارة. اوف ليش؟ ما خير عصام، شو في؟ مصيبة مصيبة، ما ادري ما دريت بشي. خير؟ تعال تعال نحكي، تفضل تفضل. افتح لي المضافة وجايك. امرك مامون بيك، امرك. ولك بقص ايدي اذا ما كنت انت ورا كل شيء عم بصير بالحارة يا واطي. قبرني هالوش، قبرني هالوش. اهلين يا ابي، اهلين. اهلين العصافير، اهلين حبيباتي، اهلين عيوني، اهلين يا ابي، اهلين. يا ابي خير، شو صاير بالحارة؟ مصايب يا ابي مصايب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خير إن شاء الله؟ بعدين بحكي لك. هاتي أخوك يساوي لي فنجان قهوة صحصح راسي. وين مطيعة؟ مطيعة فوق عم تنشر الغسيل. يلا روحي. أهلين يا أبي، أهلين. بسم الله بسم الله. أهلين أبو بهجت، يا حي الله بالرجال. هيك اتفقنا؟ ما اتفقنا تكبر بسرعة وتجي لعندي على القهوة وتقعد محلي والغانم اللي يقول لك حي الله أبو بهجت وأنت تقول لهم تفضلوا. بسم الله. يا رب يا رب الله يعطيني طولة العمر وشوفك عريس بجاه سيدي النبي. خليني بالاول اوصل على البلدية اشوف شو هالقصة، بيكون الواحد قاعد بحلم الله بيطلعوا له ببنبوقه، وان كنت بضايع ريف راسها من اساسها. تقول حكم قراقوش. ما هي معقولة. خليني لحق الشباب شوف شو صار معهم. عرفت يا بشوكات عليه فتحي شو عم تسوي هون؟ مو كنت عم راقب ابو الورد، فلحقته له ولمأمون بيك لحتى اعرف وين هالمشوار اللي رايحين له. وعرفت لوين راحوا؟